الفرصة مش دائمًا متاحة إنه نشتغل على جهاز بوضع CPU، وأحيانًا ننتظر فترة طويلة جدًا لحتى ييجي جهاز وبحاجة لهذا العمل. اليوم إن شاء الله راح نشوف مع بعض المرحلة الأولى من تجهيز صواب آيفون 14. فراح نحاول إن شاء الله نكمل الحلقات كاملةً ونعرض لكم بشكل كامل التفاصيل في مجمل أحداثها. خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا أخواني الكرام على قناة موبايل ويب سيرفيس. أخوكم طارق بيحييكم، بتمنى لكم مشاهدة ممتعة. احنا بين ايدينا جهاز ايفون 14. الجهاز ارسل لنا من صديق القناة، ايفون 14 برو طبعا. والجهاز مثل ما شايفين بوضع يعني مفكوك، وقمنا بإجرائية بعض الفحوصات عليه لحتى نحدد شو طبيعة المشكلة. وجدنا أنه الجهاز الرئيسي في مشكلة كتير كبيرة بالباور اي سي. ومثل ما راح نشوف هلا، راح احاول احط لكم الجهاز على الباور سبلاي، وبنشوف مع بعض طريقة التعامل مع هذا الجهاز. ويمكن ربما يكون هذا جواب لأحد الأصدقاء اللي سألونا، ممكن يكون الجهاز ميت ما منه رجا. بالتأكيد ممكن يوصل لمرحلة يموت فيها الجهاز وما يكون منه رجا في حال عطلة أحد الإبرومات أو انضرب المعالج بشكل خاص. نحن اليوم عندنا الجهاز هاي الطبقة بشكل خاص فيها مشكلة، ونحن بنحاول ننقلها على طبقة جهاز ايفون 14 برو مختلفة. على كل حال خلينا نشوف مع بعض شو الفكرة تبع الجهاز وشو اللي صاير مع الباور. بشكل عام لما بنربط الجهاز على الباور شو اللي عم بيعطينا وشو اللي عم بيصير. مثل ما شايفين الجهاز مربوط على الباور سبلاي. راح ننتقل على التشغيل. ما في أي سحب غريب، لكن لما بنشغل الجهاز بنلاقي إنه الجهاز، خلينا بس لحظة، الكونكتر مش نازل صح. تمام، ما في أي استجابة على الكونكتر نهائيا. ما لي عارف هل هي بسبب إنه الجهاز فيه مشكلة. خلينا بس نشوف الكونكتر الثاني. يعني هذا الجهاز مثل ما شايفين وضعه ما له مستقر إطلاقا. خلينا نشوف يا هل ترى عندنا مشكلة بالكيبل ولا عندنا مشكلة بالجهاز. الكيبل مثل ما شايفين الجهاز أقلع بشكل نظامي، لكن هذا الجهاز ما عم بيقلع بشكل جيد. الجهاز فيه مجموعة كبيرة جدا من الأعطال. رح نشوف مع بعض تحت الميكروسكوب بعض التفاصيل الصغيرة، يعني مشان ما نضيع وقت كتير عليه. ورح نشوف مع بعض إنه كيف الجهاز التعامل معه صاير كتير صعب. مثل ما شايفين مثل ما شفنا الجهاز يعني بوضع يرثى له، والحل الوحيد له هو السواب. لهالسبب نحن راح نتجه مباشرة لتجهيز البورد للسواب. يعني أول شيء راح نشتغل على البورد الفرعي، ونحدد بالضبط شو نحن بدنا من البورد الفرعي. طبعا مثل ما بنعرف في بجهاز الايفون 14، اول شغله الناند مش رح ننقلها، مش ضروري، لانه بعد ما نعمل سواب رح نعمل سوفت وير للجهاز، وبالتالي ما في داعي ننقل الناند. عندي الواي فاي لازم تنتقل، والواي فاي جدا مهم نقلها. في عندي الابروم اللي بيكون موجود تحت الصاجة الرئيسية، وفي عندي كمان المعالج. فعندي ثلاث عناصر رئيسية: واي فاي، ابروم، معالج، لحتى نقدر ننقل الجهاز. فنحن كخطوة أولى بحاجة إنه نجهز هذا البورد لعملية السواب. بيلزمنا حامل جيد يسحب لنا المعالج بشكل، أو يمسك لنا الجهاز بشكل جيد. هاي نقطة مهمة.
راح نستخدم أداة تنظيف حوالين البورد. بالإضافة راح نستخدم أداة تنظيف وأداة الرفع. هدول الأدوات الرئيسية راح نستخدمهم بإذن الله بهذا الموضوع، وراح نستخدم معنا الملائط المطلوبة. طبعا لحتى نزيل المعالج نحن بحاجة إلى هيتر، والهيتر لازم يكون فتحة النزل أكبر قياس. هاي هي أكبر قياس. ملاحظين أكبر قياس لازم يكون عندي. نتذكر دائما قاعدة رئيسية، نشتغل على هذا النوع من الأجهزة نحن بحاجة للجهاز إنه يكون مؤمن، وبنفس الوقت إنه البورد مهم جدا بالنسبة لي، لكن القطع اللي أنا بدي أفكها مش مهمة. فالضرر اللي ممكن يصير على الجهاز هو بإهمال القطع الرئيسية. فلهذا السبب نحن بحاجة إنه نحمي المعالج بشكل، نحمي الباور اي سي بشكل جيد. هي أهم نقطة بالنسبة لي. تمام. ونحط عليها قطعة معدنية لحتى تخفف درجة الحرارة اللي ممكن تكون على الجهاز. رح نبدأ بتشغيل. أول مرحلة هي مرحلة تنظيف. التنظيف بيكون بحرارة منخفضة وهواء عالي. رح نستخدم درجة 208، حرارة 70 هواء. ننتقل على الميكروسكوب ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونبدأ بتنظيف المعالج. مثل ما حكينا ما بيهم من وين ندخل المعالج، المنطقة مفتوحة عندي من تحت، فأنا فيني أدخل على المعالج من الأسفل. يعني لما بدي أرفع المعالج بدخل عليه من هذا المكان مبدئيا. طبعا لما نشتغل على المعالج بدنا نشتغل من الطبقة، نبدأ من تحت. ننتبه نحن بدنا البورد مش المعالج، فبدنا ننتبه على العناصر بشكل كثير جيد. في بوردات CNC مستخدمة ممكن استخدامها، بتساعد بشكل سريع على الأداء. مثل ما شايفين بهاي الطريقة. منزيل الأبوكسي من الطرف الأول. دائما نبدأ من تحت لفوق، ما بنبدأ من فوق لتحت، يعني ما بنخلي الضغط من أول الطرف من الأعلى، لا بنبدأ من تحت باتجاه الأعلى. مثل ما ملاحظين نحن عم نشتغل بخطوات بطيئة في مرحلة التنظيف. هلأ هيك المعالج جاهز بالمرحلة الأولى للعمل. فهلأ رح نبدأ بفك المعالج. درجة الحرارة هنحطها 300
67 بالهواء تقريبا 57. وبنبدأ برفع المعالج. تذكروا مشكلتي مش بالمعالج، المعالج معلش يخرب، لكن البورد مهم انه يطلع سليم. هلا هيك نقدر نقول انه رفعنا طبقة المعالج. شايفين بالتأكيد صار في أخطاء على أرجل المعالج، لأنه أنا سحبته سحب. ما بيهمني إنه يكون المعالج بوضعية نظيفة، لكن هلأ لما بدنا نفك المعالج الثاني بدنا نكون جدا حذرين بالتعامل معه. نبدأ بالتنظيف. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نعمل أي تجريب بننظف مشان ما نخلي مساحة من العمل موجودة بشكل غلط يعني. وبعدها إن شاء الله بنبدأ بالتجريب الدقيق بهذا الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما شايفين أنا بحاول أنظف أطراف المعالج من كل الأندرفيلد باستخدام شفرة الكاوي. وبدي أنتبه بنفس الوقت عشان هيك أخطاء محسوبة علي. في عندي مقاومتين، هدول المقاومتين راح نشيلهم ونستبدلهم بمقاومات جديدة من بورد تاني. مثل ما شايفين هلا نحن بدنا نحاول قدر الإمكان نزيل كل الطبقات اللي عم تعمل مشاكل. تمام. نرجع بننظف مرة تانية. مهمة طبعا تنظيف البورد جدا مهمة، مزعجة أكثر من الأسباب، لأنه إذا نجح معك النقل التنظيف ينجح معك الأسباب. فلهالسبب موضوع الأسباب يعني مزعج في حال كان التنظيف مش دقيق 100%. هلا هيك البورد جاهز لمرحلة اللي هي مرحلة تنظيف بالشلد. بعدها رح نبدأ التجريب. فخلينا ننظف أول شي هذا المكان. ومثل ما بنعرف نحن التجريب مهم جدا لحتى نعرف مدى ضرر الحرارة إذا صار في ضرر عندي، لأنه إذا صار في ضرر كبير عملية الإصباب بهالمرحلة هي بتوقف.
وبننتقل للنقطة الثانية، هي نقطة استبدال البورد مرة ثانية. ما شايفين، نحن بنحاول قدر الإمكان ما نضغط على البورد، وبنعمل مسح سريع للنقاط بحيث إنه البورد يكون سليم مثل ما انتم شايفينه بهذا الشكل. هيك نقدر نقول مبدئيا إن الجهاز كمرحلة أولى جاهز. نبدأ بالتنظيف. تمام. طبعا مهم جدا إنه بهاي المرحلة نجهز البورد بشكل كامل، ما ينقصنا منه أي شيء. هلأ بنحط نقاط قصدير بديلة وبنركب القطع اللي ناقصة من الجهاز. في عندي جهاز يمكن آخر موجود فينا نستخدمه كدونر، نستخدمه كجهاز بديل وناخد منه العناصر المطلوبة مشان نكسب وقت. راح أبدأ بنقل العنصرين الرئيسيين. طبعا راح أستبدل النازل، هحط نازل تاني مشان نصغر مساحة العمل.
ما شايفينه بنحاول ننقل القطعتين سوا مشان نسخن المنطقة مرة واحدة. تمام. وفي عنا مكثف صغير على الأغلب. هذا المكثف الصغير مكانه هون. تمام. هيك احنا نقلنا المرحلة الأولى. طبعا مهم جدا مثل ما حكينا نراعي وجود حماية. حتى لو تحركت الحماية شوي ما بيأثر، المنطقة كانت بعيدة. هلأ بهمنا نعمل شغلة مهمة جدا. بهمنا نفحص البورد ونشوف إذا ما زال عم بياخد سحبة الإقلاع المطلوبة. خلونا نشوف مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما شايفين عم بياخد 0.018، وهي القيمة طبيعية جدا للجهاز بدون المعالج. فالنقطة الأولى هي المعالج تم رفعها بشكل كامل. هلا رح ننتقل للمنطقة الثانية، هي منطقة الواي فاي. طبعا مهم جدا التعامل مع الواي فاي بحذر ومنطقة الواي فاي بحذر. طبعا بهاي المرحلة رح نغير النزل، رح نستخدم نزل قياس أصغر. القياس تبعه أصغر من النزل اللي استخدمناه للمعالج بالتأكيد. بسم الله الرحمن الرحيم. والحرارة راح تكون على 210. ونبدأ بعملية التنظيف المعتادة، بس هالمرة راح يكون بكل هدوء لأنه في شغلات هلأ بوصف لكم إياها ونحن عم نشتغل قديش هي مزعجة. شايفين نزلنا حتى وصلنا لأرض البورد. هدول الاي سيتين جدا مزعجين. هدول الفلاتر الصغيرة في احتمال كتير يتضرروا أثناء العمل، فإذا تضرروا بدك تعمل حساب التبديل. هدول آخر شي بنشتغل عليهم بعد ما نخلص تعزيل الأرضية كلها. وفي هذا الفلتر هون كمان جدا مهم تنتبه له مشان ما يخرب. مهم. تمام. لا هون المنطقة المزعجة. شايفين الفلاتر عم تتحرك. مهم. هلا هون جاهزين. لحتى نخفف درجة الحرارة نحط بس حماية على الناند.
مشان بس تجاوزًا لمرحلة إنه يصير في خطأ بالعمل، ونرفع الIC. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعًا متل ما حكينا الآيسيات هون مش مهمة، حتى لو خربت معك مش مهمة، لإن نحن البورد التاني ما رح نرفعه بهاي الطريقة. تمام. مثل ما شايفين البورد هاد مش مهم، الآيسيات مش مهمة، المهم البورد. دائمًا ردد هاي المعلومة وأنت عم تشتغل مشان ما يصير عندك غلط. أيًا كان طبيعة العطل اللي راح يصير، يعني أنت قادر إنك تصلحه طالما بالبورد، أما إذا بالعناصر صار فيها مشكلة راح تكون مشكلة كتير كبيرة، وراح يكون الإصلاح يعني يكاد يكون مستحيل. هلأ هون راح نبدأ بتجهيز النقاط. طبعًا في النهاية وآخر شيء بنعمل تنظيف لأرجل البورد مشان ما ننضف شي بعد ما نركب العناصر، بصفي بموضوع إنه يكون البورد على الريبولينج والتركيب، فما بنعمل أي تنظيفة بعد ما نركب المعالج، يكون البورد نضيف جاهز. هاي خلوها ببالكم. اهم. التقنيات الحديثة في البوردات الجديدة مزعجة جدًا، كونه ما عم تتحمّل يعني فورًا تتهشّي، هشّي جاهزة إنها تعطل، بس عم بتقول لك أنا جاهزة إني أعطل. فرح نشوف كتير إنه عناصر بيصير فيها فصل قطع، وعناصر بتطير وعناصر رغم إنه أنت ما بتكون قرّبت عليها، ومع ذلك الموضوع عادي. تمام. هلأ هدول النقاط يُفضّل تنضيفهم بشكل كامل. حتى يترك سماحية للIC إنها تنزل مكانها بشكل نظامي. إذا حسيت إنه في ضغط تستخدم مباشرة الهيتر. شايفين هذا المقاومة كمان ضعيفة بدها فك وإعادة تركيب، فصار عندنا 3 مقاومات بدهم تظبيط، وأمر جدا طبيعي. تمام، نستغل إنه المقاومة موجودة مكانها وبنعززها وهي بأرضها قبل ما نفقدها.
نقطة صغيرة زيادة بلا البخل، يعني ما تكون بخيل. لاحظين البورد هون ما عم تنزل صح المقاومة لأنه الأرضية تحتها مش واصل لقصدير. هلأ هيك نقدر ننزلها صح. تمام. ونجيب صديقنا البورد المتبرع ونقول له بعد إذنك بدنا شوية أغراض من عندك. أول شي بدنا هاي المقاومة اللي هون. لاحظين حتى المقاومة هاي جاهزة إنه تطلع بأي مرحلة. م. بس يعني حتى ما عذبني. م. ممتاز. وعندنا سادس مقاومة، 6، مقاومة رقم 6. صديقتنا هون المقاومة هاي ستتبرع للبورد الجديد. شوية فلكس. لا تفضلي انزلي مكانك. تمام. وبالمرة وبطريقنا وبما انه جنب الاي سي مباشرة بنروح بنفك الابرم. وهاي الابرم كمان ما لنا شغل فيها، نكون احنا بهالحالة فكينا الثلاثي المرح وجاهزين لنبدأ بتركيب النقاط البديلة. وهاي الابرم جاهزة. طبعا هون مثل ما شفنا الجهاز المفروض انه يعني من الطبيعي انه هو ما في مشاكل صار معنا، لكن ما بتعرف دائما حط نسبة خطأ. قيمة الباور سبلاي صفر مثل ما شايفين على طرف الشاشة، محطوطة عندكم هون على طرف الشاشة قيمة الصفر. وهلا راح نشغل مثل ما شايفين اعطاني قيمة 10 نزلت من 18 صارت 10. هذا دليل انه الدارة كدارة بشكل عام جيدة، ما عندنا مشكلة فيها. امتى بيصير في عندي مشكلة؟ اذا كانت القيمة اكبر من هيك، او اذا كان اقل من هيك بكتير، او اذا كانت عم تيجي وبتفصل. هذا معناته انه صار عندي خلل في الباور اي سي. لكن بالوضع الراهن هلا نحن حاليا الجهاز الحمد لله ما فيه اي مشكلة وهو بوضعه الطبيعي. راح نحط البورد على جنب وننتقل للبورد الرئيسي. بسم الله الرحمن الرحيم. البورد الرئيسي ما له بالسهولة العمل اللي نحن متوقعين عليه. فأول خطوة بدنا نعملها راح نبدأ بفك المعالج. الوضع هون مختلف عن اللي اشتغلنا عليه قبل شوي. ليش؟ هون بدنا العناصر، بدنا الايسيات. ما بيهمني
أي شيء على البورد، ما بيهمني باور اي سي، ما بيهمني بورد، ما بيهمني إذا طارت مقاومات أو مكثفات، بيهمني المعالج أو القطع الأساسية في البورد. فاللي راح أعمله هلأ حاليا كخطوة أولى، أول شيء راح نعمله إنه راح نفك الاي سي، عفوا راح نركب النزل تبعنا، وراح نستخدم درجة حرارة منخفضة شوي لحتى نبدأ بإزالة أطراف المعالج، وبعدين نرفع المعالج. خلينا نروح على الميكروسكوب ونشتغل سوا. مثل ما شايفين هذا هو المعالج، وملاحظين انه المنطقة عليها كتير كائن فلكس او مي، فيعني في احتمالية جدا كبيرة للجهاز انه يكون فيه مشكلة محيطة بالبورد. تذكرت شغلة قبل ما افك، قبل ما اشتغل خليني افك انظف اطراف البورد. انا راح من بالي انظف اطراف البورد قبل ما ابدا بخطوة النقل. خليني اغير اطراف البورد او اجهز اطراف البورد، لانه هذا الموضوع مهم جدا. بعد ما نركب المعالج يفضل عدم وضع اي شيء على البورد، يعني خلاص انه بس ركبت بصفي بالنسبة لك ارتب واجهز اريح، ما عندك اي احتمالات للاخطاء، الا اللهم اذا كان مالك نصيب انه تجهز الجهاز. على كل حال هون هلا ننتقل لتجهيز البورد بالطريقة اللي نحن شايفينها. طبعا هذا الموضوع اللي مرقنا فيه بيساعدنا بشكل كتير كبير على تجهيز النقاط وتجهيز كل شيء قبل البدء بالسواب أو حتى بدء بتجهيز البورد. تذكروا شغل السواب ماله سهل، يعني إذا كنت معتقد إذا اشتغلت مرة سواب وفشل معك، هل هو يعني شيء معيب أو غريب أو غير صريح أو غير صحيح؟ لا، هذا الكلام أبدا ما له أي علاقة بالحقيقة، لسبب الجهاز صعب. فكرة السواب صعبة مش سهلة. فأنت لما بتشتغل سواب عندك 50% نسبة النجاح والفشل، أنت عم تشتغل على 50% فقط، فما تحاول ترهق نفسك. كلمة السواب يعني نحن عم نحاول ننقذ ميت، إذا فهمتوا شو قصدي. فلا يقيم أدائك من خلال نجحت ولا فشلت بالسواب، لأنه ممكن يكون الضربة أساسا واصلة للمعالج، وبالتالي إذا كان واصل للمعالج لا فما باليد حيلة. نحن هون هلا بس بنحاول ننهي النقاط الرئيسية، وبعدها بنبدأ إن شاء الله بتجهيز العناصر. مثل ما شفتوا البورد تنظف، صار جاهز. نحن جاهزين هلأ نجهز الأطراف الثانية للعمل. فبسم الله الرحمن الرحيم.
مثل ما شفنا البورد الرئيسي والبورد الفرعي صاروا جاهزين للعمل، فإن شاء الله نحن رح ننتقل للخطوة الثانية إن شاء الله بفيديو ثاني، كيف نبدأ بنقل العناصر من البورد الأول للبورد الثاني. المرحلة هاي اسمحوا لي أشكركم على المتابعة، وإن شاء الله تعالى إذا في أسئلة تخص هذا الموضوع بتحطوا لي إياه بالفيديو، بنشارك هالموضوع، بنشارك مع بعض الأفكار اللي ممكن تنتج عن العمل أو فيما يتعلق بموضوع السواب حاليا. بحاول أجاوبكم عليهم قبل ما ننزل الفيديو الثاني لحتى يكون في مساحة استيعاب وتدبير للأمر بشكل كامل. أتمنى أنه الفكرة تكون وصلت، وبإذن الله تعالى نلتقي قريبا بالفيديو الجزء الثاني لعملية سواب آيفون 14 برو. مني لكم كل التحية. السلام عليكم ورحمة الله.